بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. إن شاء الله. وإذا أمرنا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ولا تزر وازرة وزر أخرى من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل
ما هذا الجمال ما شاء الله. اللهم زيدك يا شيخ محمود ما شاء الله. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. من ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعيها
تكبير نعرة تكبير شيخ محمود محمد نجار ما شاء الله ومن أراد بارك الله في حسن الصوت. لست عليك يا شيخ. الله ما شاء الله. أحسنت وأكملت ما شاء الله. والله لقد فاض القلوب فرحا وسرورا فشجعوا أستاذنا الشفيق ليكون معنا في هذا الاحتفال ويشجع على مرارا.
أمير النغم يا شيخ محمود كمال النجار ما شاء الله الله يزيدك. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار والشمس الله أكبر كبيرا سبحان الله بكرة وأصيلا يا شيخ. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها هذا الوقت والأداء والكمال والجمال ما شاء الله والشمس
صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاكم الله أحسن الجزاء يا شيخ محمود كمال النجار. ما شاء الله.